اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله صحتكم يا ربي وجميع اموراتكم وجميع احوالكم تكون بخير وعلى خير ان شاء الله. شوفوا الوصفة تاع اليوم اللي ما درتوهاش الغداء، على بالي ومتاكده شفتوا واحد كنت عنده ثقة في روحه باللي راح نديروها العشاء، خاطرش والله غير وصفه بنينه وسهلة واكل نحبوا هذيك كي نحبوا نديروا غدا ولا عشاء، نحبوا هذاك الغدا اللي يجينا ساهل وما يعيناش بزاف في الكوزينة ويجينا بنين. هذه هي الوصفة والمكون تاعها هو شوفلور. نبداو في الوصفة، نقولوا بسم الله توكلنا على الله. كثرت في الهضرة شوية. حكمت درت شوفلور تاعي كيما شفتو، نظفتو، جبت طاوه درت فيها ماء، درت فيها شوية ملح، شوية ثوم وشوية رند. كاينين اللي يحبوش الريحة تاع شوفلور كي يعود يغلي، نتوما ربحوها على الجهتين، évitez الريحة هذيك ورايح يجيكم منكه بهذاك الثوم وذاك الرند، الله الله عليه يجيكم يسخف. من جهة اخرى قشرت البطاطا وقطعتها الى دوائر، يعني من الاحسن دوائر خير خاطرش رايحين نحطوها في ال moule. الدوائر تاعكم ديروها متوسطه، ما ديروها خشينه بزاف وما ديروهاش رقيقه بزاف. رقيقه بزاف كي تقليبها بعدا في ال moule راح تيبس لكم، ولا خشينه هايكم تعرفوها ما طيبش، خاطرش الوصفة هذه ماهيش راح تدي لكم وقت في الكوشة ومش راح تدي لكم وقت مرة في الطياب. البطاطا تاعكم احكموا طيبوها، ماشي تخليوها نص طيب، حطوها من جهة. في نفس المقله حكمت قليت شوية بصل كيما راكم تشوفوا، حطيت عليه شوية viande hachée كيما تقدروا ديروا سكالوب مرحي، بصح وشني سكالوب ما يديش طيب كيما ال viande hachée. ال viande hachée طيبوه مليح. بالنسبة للتوابل درت شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كركم، تقدروا ديروا زنجبيل، ديروا ثوم، ديروا فلفل احمر حلو، واش تحبوا ديروا لكم الاختيار، المهم الفكرة. انا هنا بعد ما طابوا حكمت حطيت المعدنوس في الاخير، مشتيش نقلي معاه خاطرش من بعد يذوب وما تقعدش الرائحة تاعو مرة ويتحرك وشتو كيفاه يجي. دائما حطوه في الاخير بتقعد الريحة تاعو. انا نحب الريحة تاع المعدنوس، تاع الدبشه، تاع الكرافس، الكل نحبهم، كل واحد واش يحب. طيبت الحشوه تاعي الثانية، طاب لي شوفلور كيما راكم تشوفوا. جيت لهنا محسوب بالفرشيطه، كاين اللي يحب يديروا في الروبو يرحيم، انا ما نحبش هكذاك، نحب هكذا نحس به طرف طرف. من جهة اخرى طيبت la béchamel، مش حابة نعت لكم هنا puisque راني دايرتها غير نطولوا في الفيديو، دايرتها في وصفات اخرى يعني سهلة، ما كاينش اللي ما يعرفهاش، وثاني حتجينا بنينه، خاصة اذا كثرتوا لها انواع تاع الفراميج، اذا كيما نقولوا حنا درتوا لها نوع ولا زوج ولا ثلاثة تاع الفراميج راح تجيكم بنينه بزاف بزاف. جبت ال moule تاعي، درت الطبقة الاولى تاع la béchamel بما تحرقناش البطاطا، حطيت الطبقة الثانية تاع البطاطا، الطبقة الثالثة تاع ال viande hachée اللي طيبناها مع بعض، والطبقة الاخيرة حطيت كمية نتاع شوفلور تاعي اللي كان اللي راه منكه كيما راه بالرند وبالثوم هذاك، ودرنا له الملح، واش نقول لكم يجي يهبل يهبل. نحكمو نعدلوها مسكمه، نجيبو la béchamel تاعنا نزيدو نحطوها. بالنسبة هنا للطياب، اذا شعلتوا ال four تاعكم يعني ربع ساعة من قبل، شوفوا غداكم ما يديكمش من ربع ساعة ويطيب لكم، خاطر كلش طايب. نتوما تشوفوها بدات تغلي من تحت برك، وانتم حكموا شعلوا لها من فوق باش تدينا الطبقة هذيك الاحمرار تاع la béchamel كي طيب تعطينا الطبقة هذيك الرائعة اللي نحبوا اكل ناكلوها. هذه هي الوصفة تاعنا كما قلت لكم، ما فيها والو، جينا بنينه بزاف وكل نحبوا les gratins، ما كاينش اللي يحب ما يحبش les gratins، خاصة كيما نلقاو شوية بطاطا نلقاو شوية viande hachée برك نموتوا على الكراتان هذاك، يعني اكل هذا الطبع فينا، ما كاينش واحد ما فيهاش. كما قلت لكم هذه هي الوصفة تاعنا. تحبوا تزيدوا الفرماج في الاخير تزيدوا، لكم الاختيار، دي كيما راهي بنينه ما تزيدوش تكثروا عليكم. هذه هي الوصفة تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. خليوا لي رايكم في الوصفة، واش راكم حابين واش مش حابين، واش هو عجبكم واش ما واش عجبكم، باه الواحد يغير من نفسه شوية. الى وصفه اخرى ان شاء الله.